شايف سيادتك كده لو انت ما فيهوش فلوس ده بتاع ناجي حمال ده من انضف انواع القصب من ناجي حمال انضف انواع القصب سعره كام ده حاليا بالنسبه لنا احنا احنا متساهلين مع الناس عشان احنا عايز اشتري ده مثلا بكام ده يقف عليك انت كسبون 2 جنيه بره من 2 ونص بس انا حق البيع في قبل عيد الغطاس في الورقاس والقصب ماله يبقى شكله ازاي؟ لا هو شغله قطع في دلوقتي يعني الرئيس سعره كام دلوقتي؟ وده سعره الاساسي في الايام العاديه لا غير الايام العاديه الايام العاديه بخمسه الايام العاديه بخمسه بتنزله شويه